أنا أعترف أني أول من قصر بحق هذا الشعب، وأطلب من كل الأخوة السياسيين أن يعترفوا بذلك. وأنا أعتقد بأن هذه الطبقة السياسية، وأنا منهم، ينبغي أن لا يكون لها دور في رسم خريطة العملية السياسية في العراق، لأنهم فشلوا فشلا ذريعا. وأنت منهم؟ وأنا منهم. من بعد مفسد؟ كله مفسده، كل لابس عقال ولابس عمامه وفندي، كلكم فاسدين. برلمان وحكومه. كلها فاسده. انتم السبب، اذا انتم سبب دمار البلد. طبعا كل الطبقه السياسيه سبب دمار. هذا اذا اكو واحد جوعان بالشارع، واذا اكو طفل ينام بليا اكل، واذا اكو عراقي يموت بليا دواء، السبب هي الطبقه السياسيه المتواجده في المنطقه الخضراء. هذه اداره. والطبقه السياسيه التي تدير المحافظات، مو بس الخضراء. جميعنا نتحمل المسؤوليه، جميعنا نساير، اعطيني أسئلة. جميع كلنا نكذب، كلنا نبوق، كلنا ناخذ رشوه، واللي يقول لك انا ما اخذ مهما على شانه يكذب.